السلام عليكم. دايما معكم رشيد من كراسة بايم كتتم الموديول ديال لا فيسكاليتي ماروكان اللي هو ديستيني نورمالمون الناس دوزيام اني لو اف بي بي تي والناس اللي عندهم الاس 5 في اليونيفرسيتي. كوم رابيل كنا شفنا جميع في الحصص اللي فاتت. كنا شفنا شابيتر حاولنا نوضحوا فيه الديفينيسيون دي تيفيا وعطينا فيه لو شون دابليكاسيون اللي هو جو كخوا دابا واضح بدي زيكزارسيس اللي كنا شفناهم. من بعد مشينا للريغل داسيات وشفنا وتعلمنا نحسبوا لا باز امبوزابل، ومن بعد ما تعلمنا نحسبوا لا باز امبوزابل شفنا لا بارتي اللي هي بليز امبورطونط بالنسبه لي اللي هي تتهضر على لو في جينيراتور. وكنا هضرنا شنو هو لو في دي جينيراتور، وكنا قلنا هو الديكلونشور نتاع لا ديت ديال بيمون دو لا تيفيا، وشفناها بلا فيزيون تاع لو ريجيم دونكيسمون وعطينا اكزرسيس، وشفناها من بعد بلو ريجيم دي دي بي وعطينا اكزرسيس. دابا جيسكا ماتنون عندنا الحمد لله لي كومبيتونس و لي كاليفيكاسيون باش نحددو لو شون دابليكاسيون دو شاك اكتيفيتي ونعرفوا نحسبوا التيفيا دي سولون ريجيم دي دونكيسمون و سولون ريجيم دو دي دي بي. هاد الشابيتر 3 اللي غادي نشوفوه ان شاء الله غادي نهضروا على لي طو دو لا تيفيا. اون برينسيپ طون كنا كفيسكاليست ولا تدوز امتحان في لا فيسكاليتي ما تيتعطاش دائما لو طو دو لا تيفيا باسكو انت بار دي فورس تكون عارف بار اكتيفيتي ولا بار ارتيكل شنو هو لو طو ابليكابل. اللي نشوفوا في هذا الشابيتر ان شاء الله وغادي يكون لايت باسكو واضح وبسيط. غادي نشوفوا لو طو نورمال وشنو هو لو طو نورمال، وغادي نشرحوا لو طو ريدوي وعلى سمينا ريدوي وشنو فيه exactement. فيه 7% avec la possibilité de récupération, 10% avec la possibilité de récupération, 14% avec le droit de déduction et 14% sans droit à déduction. ومن بعد نشوفوا دي طو اللي هما سبيسيفيك اللي تيهضر عليهم لو كود جينيرال دي زامبو. دونك لا بارتي نتاع لو طو نورمال. علاش ان طو نورمال؟ تو سامبلومون باسكو سي لو طو اللي هو ابليكابل بور توت لي اوبيراسيون جينيرالمون اللي هما نو ما واضحينش وما باينينش في لو كود جينيرال دي زامبو. تقول لك فوالا هذا 7% دونك اوتوماتيكمون نابليك 20%. دي زيكزامبل بارمي دي زيكزامبل غادي نهضروا على اوبيراسيون ديال امبورطاسيون ديال ارتيكل عادي. غادي نهضروا على باغ اكزومبل نعطيو لو كان تاع ترونسبور في لو كان فاش يكون ترونسبور فورفيتير اون برينسيپ اون ابليك 20%. وفي لو كان فاش يكون ماشي فورفيتير سا فيدير بان لاكتيفيتي برينسيبال دو لونتربريز لو ترونسبور بيرسونيل ترونسبور دو مارشانديز automatiquement on applique 14%. كاين دي زيكزامبل اوسي باغ اكزومبل في لو كا فاش نعطيو ان كريدي لان كليون وحنايا السوسيتي تنعطيو اون فاسيليتي دونك وتنديروا لا ريمونيراسيون ديال ديك لا فاسيليتي اون برينسيپ اون ابليك 20% alors que les banques اللي عندهم لاكتيفيتي برينسيبال تيطبقوا 10%. دونك هذا هو لو طو نورمال تيطبق على toutes les opérations soit vente soit livraison et on a généralement désigné par le code général des impôts. On applique 20%. بالنسبة للauto réduit, pourquoi l'auto réduit? Parce que tout simplement صغير من 20% donc c'est un taux réduit. اللي كنا شفنا في la présentation في السلايد اللي فات كنا شفنا قلنا 7% avec droit de déduction, 14% sans droit de déduction, 14% avec droit de déduction et 2% avec droit à déduction. Donc في notre partie اللي تنشرحوا donc on traite 7% avec droit de déduction. En principe شنو هما les opérations اللي تنطبقوا عليهم 7% selon le code général des impôts version 2019. Donc on a toutes les opérations de vente et de livraison اللي تتعلقوا بلا كونسوماسيون تاع لو سيرتو مثلا في لا كونسوماسيون ديال استهلاك الماء تنطبقوا 7% avec la possibilité de récupérer cette TVA. عندنا لا لوكاسيون تاع لي كونتور دو d'électricité
فاش نخلصوا مثلا في لوكا نتاع لو نور كاين امانديس في لوكا لي زوتر بريستاتير اللي شادين ليكسبلواتاسيون تاع لو في لي زوتر فيل هنايا تيطبقوا نورمالمون لا شفنا لا فاكتور غنشوفوا في لوكا نتاع اللوكاسيون تاع ولا لا رودوفونس نتاع لو اي ليكتريسيتي كاينه 7%. عندنا لي زومبالاج مي كيل امبالاج اون برانسيپ لي زومبالاج اللي هما نو ريكيبيرابل و ديستيني لو سيكتور فارماسيوتيك هذا تنطبقوا عليه سبيسيفيكمون 7% باسكو الا ما كانش ديستيني لهذا لو سيكتور اوتوماتيكمون نابليك لو طون نورمال. عندنا لي فورنيتور سكولير كل ما هو ستيلو غوما هاد المسائل كلهم تنطبقوا عليهم 7%. لي برودوي ماتيير اللي هما تيدخلوا في الكومبوزيسيون تاع لي فورنيتور سكولير باغ اكزومبل اون سوسيتي اللي تدير لا برودكسيون تاع لي فورنيتور سكولير. Donc les achats, même si un homme par exemple a un taux normal, mais selon l'activité d'il y a là, donc la matière première qui la production d'il y a là de l'équipe les fournitures, c'est 7% par la loi. On a le sucre raffiné. Là, عقلتو كنا هضرنا على لو sucre قلنا بانه exonéré en principe c'est 0%. Mais quel sucre c'est pas un sucre raffiné كنا هضرنا على le sucre brut اللي هو البيتراف les canals sucrés هاد المسائل كاملين c'est 0%. Mais le sucre raffiné ça veut dire دخل في le système industriel donc هو بحال السنيده السكر تنطبقوا عليه 7%. Les conserves de sardines c'est pas tonne ولا هذا تنطبقوا عليه 7%. والحليب اللي هو بودر تنطبقوا عليه 7%. والصابون تاع الميناج صابون الكاف صابون اللي هما معروفين كاملين تنطبقوا عليهم 7% avec droit à déduction. والجديد اللي كاين هو كاينه لا فواتور دو توريزم اللي تنسميوها فواتور ايكونوميك. هاد لا فواتور ايكونوميك جينيرالمون تنطبقوا عليها 7% alors que les autres voitures de tourisme تنطبقوا عليهم 20%. Pourquoi سميناها voiture économique? Tout simplement في لو كان تاع لي سوسيتي اللي تيديروا لا برودكسيون تاع لي تيب نتاع لي فييكول خصهم يكونوا ديجا تيسناو واحد لونغاجمون كونطرا مع ليطا دو لو سونس انهم يديروا اون برودكسيون تاع لي فواتور ايكونوميك. ولافونتاج اللي تيتعطى لهم باغ ليطا هو تيخفضوا واحد 14% اون توتال ديال بلوتو 13% وتيخليو 7% اللي هي امبوزابل. دونك هنايا في المغرب لاحظتوا شنو هما لي فواتور ايكونوميك تو سامبلومون هي الداسيا لا فاكتور ديالها ب 7% افيك دروا ا ديدكسيون. شنو تيبقى pourquoi تنديروا لها لو droit de déduction? Généralement voiture de tourisme la TVA non récupérable, mais pour quelques activités مثلا location de voiture ils ont la possibilité de récupérer la TVA. C'est pour cela SMINA 7% avec droit à déduction. Et aussi هذاك l'usine اللي فاش يدير لا فابريكاسيون تاع لي تيب نتاع لي فييكول les achats en principe ديالهم كاملين même si مثلا تيكونوا des achats de l'auto normal mais visant انه destiner la production تاع لي تيب نتاع لي voitures. Donc par la loi ils ont la possibilité باش يشريوهم ب 7%. Donc هذا هي لا بارتي نتاع l'exonération de 7% avec droit de déduction. دابا غادي نمشيو نشوفوا en principe اللي هو 10% avec droit à déduction. اللي معروفين نقدروا نقول لهم en fonction تاع لي كونيسونس عندكم لي زوبيراسيون بونكار هادي اكي عندنا لي زوبيراسيون اللي هما معروفين تنطبقوا عليهم 10% هما لي زوبيراسيون دو بانك. مي pour les crédits bail leasing leasing c'est pas une opération bancaire mais c'est une opération de financement qui تنطبقوا عليها généralement 20%. Donc le taux réduit, pourquoi réduit? Tout simplement, même explication au le taux normal, donc on applique que 10% avec la possibilité de récupérer la TVA. Je connais moi des activités, la partie touristique, les opérations d'hébergement, ça veut dire les hôtels, la machine درنا شي réservation في l'hôtel, لاحظتوا فاش عطونا la facture, c'est ce qu'on fait à 10%. Aussi la restauration, soit l'hôtel, soit les restaurants, en principe, on applique 10% avec droit
à déduction. عندنا ويل في الويل alimentaire معروف زيت تنطيبوا بها وعندنا لو سيل دو كويزين تطبقوا 10%. عندنا لي بات اليمونتير كذلك تنطبقوا عليهم مقارونيه المسائل كامله تنطبقوا عليها 10% افيك دروا ديديكسيون. عندنا لي شوف ضو سولير تنشريهم ب 10%. سولير لما كانوا السولير سي 20%، سولير سي 10%. دونك هذا هو لافونتاج. خصها يكون هاد لي شوف ضو يعني هذاك باش يسخن الماء خصو يكون تيخدم بالطاقه الشمسيه تنطبقوا 10%. الا ما كانش طاقه شمسيه تنطبقوا 20%. عندنا الغاز دو بترول و اوتر هيدروكاربور غازوز مثلا الغازوال الكيروسين ليسانس هادو لاحظتوا تنخلصوا لا طلبنا لا فاكتور تتكون 10% افيك 3 ديدكسيون سورتو بالنسبه لي سوسيتي اللي عندهم لاكتيفيتي دو ترونسبور عندهم لو دروا pour récupérer cette TVA et les opérations de banque. Et qu'il y a des autres opérations اللي هما désignées في l'article 99 le code général des impôts les bras يوسع المعرفة ديالو يلتجئ لو كود جينيرال دي زامبو وبقى واحد 20 اوبيراسيون بريسك. اللي بقى لنا لوطو دو 14%. هاد 14% في دو بارتي la partie 1 avec droit à déduction ou la partie 2 sans droit à déduction. Donc 14% avec la possibilité de récupérer la TVA شنو les opérations كاينين que 3 بساط شحال اللي كانوا 7 دابا ولاو 3 لي زوتر سون ابروجي. دونك هاد 3 شكون هما لو بور مع باستثناء البور اللي هي فابريكي عندها فابريكاسيون ارتيزانال كنا قلنا بانها اكزونيري هادي alors que l'autre beurre اللي هي تتبع جينيرالمون تبع لي سوسيتي ليتيير تنطبقوا 10% avec droit à déduction. عندنا لي زوبيراسيون دو ترونسبور يعني transport soit de voyageurs ou de marchandises généralement تنطبقوا 14%. شحال هذه كان ترونسبور 14%. مي لا لوا فاش بدلات درت واحد الاستثناء كل ما هو لو ان سي اف تنخلصوا 20%. alors que بالنسبه لاحظتوا وي ferroviaire c'est un transport de voyageurs mais visons la loi انهم داروا استثناء بان كل ما هو سكك حديديه تيخلصوا 20%. l'autre type de transport et le transport de marchandises on n'applique que 14%. l'électricité la consommation de l'électricité c'est 14% ou la consommation ديال l'eau combien c'est 7% et la redevance نتاع les compteurs نتاع l'eau et l'électricité c'est 7%. دونك هادو هما ثلاثه لي زوبيراسيون بصات نعقلوا عليهم ونعرفوهم تاع 14% avec droit de déduction. شنو بقى لنا 14% sans droit à déduction. دونك شنو هما لي زوبيراسيون اللي اون برينسيپ ما عندناش الحق كاع نديروا لا ريكوبيراسيون تو سامبلومون لي زوبيراسيون اللي عندهم l'assurance soit agent démarcheur ou la coursier. شكون هو l'agent démarcheur c'est l'agent اللي تيخدم مع la compagnie d'assurance ou l'entreprise d'assurance اللي هما معروفين في المغرب وتيخدم كو مع هذيك لا كومباني. alors que le coursier d'assurance عنده plus de compétitivité في le marché وعنده le droit par la loi ينيغوسيي مع لي كومباني كاملين باش يجيب ان بون بري لونتربريز اللي هو لو كليون عنده ويكون تيكون عنده لو بوفوار د لا كونكورونس قوي على لي اجون دي مارشور. هاد لي زوبيراسيون هما اون اسيورانس اون برينسيپ كاين ان تو دو 14% mais on n'a pas le droit de récupérer la prestation ديال l'assurance. donc هادو هما لي طو قلنا un taux de 20% c'est un taux normal. قلنا un taux de 7% avec droit de déduction. شفنا شنو هما لي زوبيراسيون كاين لي زوبيراسيون دو 10% كاين لي زوبيراسيون دو 14% اللي فيهم بجوج avec droit de déduction sans droit de déduction. شنو اللي هو sans droit de déduction قلنا que la prestation ديال l'assurance. شنو بقى لنا لي طو spécifique. على سميناهم لي طو spécifique tout simplement ما كاينش un pourcentage de calcul وكاين autre mesure pour payer la TVA. اللي خصنا نعرفوا entre nous دابا حاليا بان هاد لي طو spécifique
شكون هي ليتابليسمون اللي هي شارجي باش دير لو ريكوفرمون تاع هاد لي تيب نتاع لا تيفيا. تو سامبلومون سي لا دي اي، سي لا دوان، هي تدير هاد هي اللي هي شارجي باغ لا لوا باش دير لو ريكوفرمون ديال هاد لي تيب ديال لا تيفيا. اول طو عندنا وحده قياسيه هي هكتولتر. الهكتولتر كاين لتر، الهكتولتر، ديكالتر. شنو هو هاد الهكتولتر؟ في شاك هكتولتر دو كونسوماسيون او دامبورطاسيون كاين ان بيمون ديال 100 درهم. هادي الوحده كاينه 100 درهم في شاك هكتولتر. شنو اللي هما تيتخلصوا اون برينسيپ باغ ديروغاسيون؟ يعني باغ ديروغاسيون فاش نقولوا استثناء نتاع واحد لارتيكل 96 اللي كنا تنهضروا عليه وعطينا بان on impose toutes les consommations sur place كاينه 10%. فهاد ديروغاسيون ديروغاسيون تنهضروا على كل ما هو لي فان اي لي بواسون الكوليزي. هذا هو الديروغاسيون بسيطه. الاخرين كلهم 10%. مثلا غادي لا كونسوماسيون تاع لي بواسون وهذا كنا قلنا 10% كونسومي. الوغ الا كنت تنديستريبيي في هذاك الريستورون ولا في هذاك لوطيل الشراب، هنا الوحده القياسيه شاك هكتولتر تنخلصوا 100 درهم على لي فان اي لي بواسون الكوليزي. دوزيام ميزور اللي هو ان تو سبيسيفيك هو فاش نهضروا على الذهب وتنهضروا على البلاتين. جينيرالمون في كل ما هو اور بلاتين هنا لو بيمون دو لا تيفيا سانسيرمون صعيب باش يكون ان تريتمون افيكاس بحال لي بارتو. سي بور سولا لاحظتوا بان هاد لا بريستاسيون ديال لو ريكوفرمون تعطات لا دوان سيرتو في هاد المساله و لورغانيزاسيون ديالها. كاينه عند 4 6 المؤسسات نتاع لا دوان في المغرب. كاينه لا بارتي ديال الحسيمه طنجه اسيلا، كاينه لا بارتي ديال فاس مكناس، كاينه لا بارتي كاين 6 ديال لي زيتابليسمون اللي هما شارجي باش يديروا لو ريكوفرمون ديال لا تيفيا سيرتو كونسيرنو لور بلاتين اي لارجون. دونك شحال تنخلصوا فلور اي البلاتين؟ تنخلصوا 5 درهم باغ غرام. دونك اللي خصنا حنا نعرفوكم دي فينونسي ولا دي كونطاب ولا الناس اللي يدوزوا امتحان، اي ارتيكل بعناه ولا اوفراج فيه الذهب ولا فيه البلاتين، دونك تنشوفوا تنخلصوا 5 درهم باغ غرام تنعطيوها ليطا كوم ديت دامبو. وعندنا 10 سنتيم تنخلصوها باغ غرام. هاد 10 سنتيم فين تنعطيوها؟ كل ما هو ارجون. دونك لارجون حتى هو تنخلصوا عليه لا تيفيا 0 درهم. جو ريبيت، بالنسبه لي تو سبيسيفيك عندنا 3. عندنا 100 درهم باغ هكتولتر كل ما هو برودوي دو فان لي بواسون الكوليزي. عندنا 5 دراهم باغ غرام في كل ما هو بيع ديال الذهب والبلاتين. وعندنا 10 سنتيم في كل ما هو ارجون. بليس دو ديتاي باش نشرح لكم هاد لا بارتي ديال كومون اون باي لا تيفيا. كما شرحت لكم قلت لكم بان سي لا دوان اللي هي شارجي باش دير جينيرالمون لو ريكوفرمون دو لا تيفيا كونسيرنو لور لارجون اي لو بلاتين. كومون عندهم واحد لا ميثودولوجي ديال البواسوناج الخاتم. يعني كل خاتم هذا سي ان بواسوناج، هذا سي ان بواسوناج، هذا سي ان بواسوناج، وكل بواسوناج فيه شحال فيه ديال الذهب. تيقول لك 950 في الالف، 400 في الالف، وكل واحد. دونك بهاد الخاتم اللي تيديروا لا دوان تنعرفوا اكزاكتومون شحال ديال الذهب، وسور لا باز نتاع هذاك البواسوناج ولا هذا تنديتيكتيو كومبيان دو تيفيا خصنا نعطيوها للدوله. سي بيرمون تكنيك. دونك هنا هادشي علاش خداتو لا دوان. وهذه هي هذا هو لو طابلو اللي هو ديزيني وكيل فو لو ريسبكتي با الناس اللي تيبيعوا الذهب. دونك هذا هو لو بيمون دا تيفيا جينيرالمون. ان شاء الله الحصه الجايه غادي نشوفوا لي ديدكسيون. شنو كومون كيفاش شنو هما لي زيليمون اللي نعملوهم لي ديدكسيون. غادي نشوفوا لو روبور نتاع لي كريدي ديال لا تيفيا،
وغادي نشوفوا لو رومبورسمون دو لا تيفيا اي اوسي لي شارج اللي هما اون برانسيب لا تيفيا نو ريكوبيرابل. نتمنى نكون فتكم هذه الحصه، وميعادنا ان شاء الله الحصه الجايه.